أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم معنا النهارده لقاء جديد بيجمعنا بيكم على الهواء مباشرة من خلال برنامجكم في قلب الحدث، ودائما بنقدم لحضراتكم موضوعات تهم إقليم القناة وسيناء والشرقية. برحب بيكم، ومع بداية لقائنا النهارده وحلقتنا هنتكلم عن محافظة بورسعيد اللي بدأت تتجه ليها الأنظار في الفترة الأخيرة نظرا للاهتمام بالمواقع المتميزة الموجودة فيها، ويمكن بنخص في محافظة بورسعيد مدينة بورفؤاد اللي بتقع في قارة آسيا. بدأ الاهتمام والنظر ليها من خلال المواقع السياحية اللي بدأت تظهر فيها بشكل كبير، وبدأ الزوار حريصين كل الحرص على زيارة مدينة بورفؤاد، ان هم بيركبوا المعدية بينتقلوا الى الجانب الاخر ل يعني زيارة المواقع الكثيرة، منها طبعا جبل التلج، هو بيطلقوا عليه جبل التلج لان هو جبل الملح، وايضا المواقع الهامة الموجودة السياحية الموجودة في مدينة بورفؤاد. يمكن من اكثر كمان اللي دعم مدينة بورفؤاد والنظر ليها كان آخر حاجة تم عرض مسلسل برغم القانون، وتم تصويره معظمه في مدينة بورفؤاد، فكل الأنظار اتجهت ليها وكل الناس قالوا إيه الجمال اللي موجود في بورسعيد ومدينة بورفؤاد. النهاردة احنا كمان قررنا من خلال برنامجنا في قلب الحدث ان نتكلم عن مدينة بورفؤاد ونشوف قد ايه الاهتمام اصبح بيها بشكل كبير. وبسعدنا النهارده ان يكون ضيفنا اللي مشرفنا النهارده على الهواء الدكتور اسلام بهنساوي، مدير مدينه ورئيس مدينه بورفؤاد، اللي برحب بيك واهلا وسهلا بيك معانا النهارده. اهلا شرفتنا ونورتنا، وكل سنه وحضرتك طيب وحضرتك طيب يا وبخير. فندم. اهلا وسهلا. وبنقول لك طبعا الف مبروك على تجديد الثقه في رئاسه مدينه بورفؤاد. برحب بيك، اهلا وسهلا بيك. اهلا بحضرتك يا فندم. خلينا نبدا كده معاك ونعرف مدينه بورفؤاد للناس اللي هي طبعا متشوقه وبتشوفها في الصور وتشوف المناظر الطبيعيه والجميله في مدينه بورفؤاد. انا في البدايه طبعا بشكر حضرتك اشكرك. وبشكر القناه الرابعه على الدعوه الكريمه يعني. يعني تعريف مبسط لمدينه بورفؤاد. مدينه بورفؤاد هي بتقع شرق محافظه بورسعيد، على المدخل الشرقي طبعا لمصر. هي تعتبر مدينة، تعتبر جزيرة في المية، لأن هي مفيش محاطه. مدخل ليها، محاطة بالمية من جميع الجهات. الدخول ليها لازم عن طريق كوبري النصر أو عن طريق المعديات. أنشئت مدينة بورفؤاد سنة 1920، وتم افتتاحها في عام 1926، وكانت التسمية نسبة إلى الملك فؤاد. وهي كانت حي لحد سنة 2010، واعتبارا من سنة 2010 من مارس تحديدا 2010 كان دولة رئيس الوزراء كان الدكتور أحمد نظيف في ذلك التوقيت كان أصدر قرار بتعديل حي بورفؤاد إلى مدينة بورفؤاد. طبعا مدينة بورفؤاد فيها يعني أهم المواقع جامعة بورسعيد موجودة في مدينة بورفؤاد، يعني فيها مواقع كثيرة بالظبط. متميزة، ويحصل عليها إقبال يومي كبير من بورسعيد إلى بورفؤاد، نظرا لوجود طبعا الجامعة بكل كلياتها. دي حقيقة. مم. خلينا برضو نتكلم مع حضرتك ونبدأ نتكلم عن الاهتمام بمدينة بورفؤاد يعني الجهود المبذولة داخل مدينة بورفؤاد بقى من نظافة، من بيئة، من مسطحات خضراء، من أماكن رائعة أثرية، وهي طبعا الفلل الموجودة ذات الطراز الفرنسي زي ما بيقولوا. هي مدينة بورفؤاد ليها طابع خاص، خاص. ان هي يعني بتحمل طابع اوروبي شوية، يميل للطابع الفرنسي يعني تحديدا. وكانت مدينة بورفؤاد اصلا لما انشئت علشان قناة السويس، وكان بيعمل فيها اللي هم العاملين والمهندسين اللي بيشتغلوا في هيئة قناة السويس يعني. فهي اتقسمت واتعمل شكلها زي ما حضرتك شايفه كده، الطابع الاوروبي. بنحاول طبعا ان احنا بكل جهودنا يعني ان احنا بنهتم بالنظافه وبالمساحات الخضراء هناك. بتتميز كمان مدينه بورفؤاد ان هي فيها مساحات خضراء كتير، وتقسيمات شوارعها كلها مساحات خضراء. وطبعا بنبقى مركزين جدا على ان احنا نحافظ على الشكل، الطابع القديم لمدينه بورفؤاد، لان هو طابع اثري مميز شكلا وموضوعا كمان يعني الحقيقه. طبعا من ضمن المزارات الرئيسية اللي زي ما شايفين كده
المسجد الكبير بالظبط، المجمع يقع الإسلامي على المجمع الإسلامي الكبير، المجمع الإسلامي طبعا يقع ده على بيعتبر يعني رائع على قناة بقى السويس، علم حاجة كده من مبهرة. ليه مم. شكل مميز كده على مدخل المدينة طبعا. مم. وفي أماكن كتير مميزة في زي ما حضرتك كنت أشرتي، مم. جامعة بورسعيد فعلا موجودة في مدينة بورفؤاد. في فيلا السادات موجودة في مدينة حاولت بورفؤاد. ابحث عنها اه كثيرا في الصور، اللي موجودة بعد كده تصوروها وتحطوها حاضر، هتبقى رئيسية ننزلها يعني. ننزلها طبعا اه, طبعا. برضو كان الزعيم الراحل انور السادات كان يعني بيبقى يعني قاعد فيها في الاوقات اللي بيبقى قاضيها في بالظبط بورسعيد يعني. وكان هو طبعا عاشق لبورسعيد دائما، هو وكان حريص فعلا كل كان من الحرص انه عشاق يقضي محافظة بورسعيد، ده حقيقي. والمكان كان على البحر، الفيلا يعني اللي هو على اللي بيروح بحر بورسعيد بورفؤاد. الحقيقة مش تحيز، بس هو أي حد بيروح بورسعيد لازم يحب بورسعيد، يعني من محافظة جميلة وليها شكل وطابع كده، يعني فيها ألفة. اللي بيروح بورسعيد لازم يحب بورسعيد ويبقى حابب إن هو يجي تاني يعني. مم. طيب خلينا برضو نتكلم عن يعني نقول السياحة بقت أخذ طابع سياحي مدينة بورفؤاد بشكل كبير، بعد طبعا جبل التلج كما يطلقوا عليه، وطبعا جبل الملح، بس الناس كلها بتزوره على أساس إن ده التلج، يعني جبل التلج، وأماكن سياحية متعددة داخل مدينة بورفؤاد، واللي زاد كمان بعد مشاهدة مسلسل برغم القانون، إن كل المشاهد بتاعته كانت متصورة في بورفؤاد، فالناس كلها بقت مبهورة بجمال بورفؤاد. ده بالتالي عمل تغيير. خالص. اه. هو بعد المسلسل الحقيقة كان برضو لمس الأماكن الجميلة في بورفؤاد. مم. والمسلسل كان يعني أنا كنت شفت إن هو أعتقد إن هو كان مسلسل يعني ناجح، والناس كلها كانت بتتفرج عليه يعني، أو عدد كبير من الناس كان بيتفرج عليه. أنا طبعا كنت بتفرج عليه عشان أتفرج على بورفؤاد وأشوف بس انت تابعت الجمال يعني. معاهم اثناء التصوير، ما كنتش معاهم يعني لا، في ما اختيار كنتش بنزل طبعا الاماكن في اه التصوير، ولكن كنت طبعا متابع معاهم لحظه بلحظه عشان اماكن التصوير، الاماكن التصوير وطبعا لازم وكنت تكون على بتبلغ اعلى قبلها مستوى. المكان هيبقى فين، عشان مم. يعني برضو لازم كنتوا الاماكن بتساعدوهم في تكون. اختيار الاماكن دي، ولا طبعا في طبعا. حد كان بيرشدهم في لاختيار حد الاماكن؟ كان موجود عندنا، الاستاذ احمد نجم، يعني هو اللي كان مختار الاماكن كلها مم. اللي فيها التصوير في بورفؤاد، واحنا طبعا كنا على طول معاه وفي ظهره في تجهيز الاماكن وتنظيمها عشان تستعد للتصوير يعني. هي بصراحة أماكن مبهرة يعني. طب خلينا نتكلم برضو عن الأماكن اللي بتجذب الرحلات بقى ومن مختلف المحافظات، يعني ده برنامج بيبقى أساسي لكل الرحلات اللي موجودة من مختلف المحافظات، هو مدينة بورفؤاد والأماكن اللي فيها. هي دي بتبدأ حضرتك من أول المعدية. مم. يعني اللي بيجي أي حد سواء السياحة الداخلية أو الخارجية مم. بتبدأ من المعدية. لا. ركوب المعدية نفسه إن هي ماشية في قناة السويس، ده متعة لوحده بيبقى مع متعة. الطيور مع الطيور النورس. النورس والمنظر بيبقى جميل وممتع يعني. مم. ويبدأوا ينزلوا زي ما كنت حضرتك كده أشرتي، المجمع الإسلامي بشكله العملاق، مبهر ومنظره بصراحة. المبهر على المية على طول، مم. برضو بيبقى ليه شكل جميل. مرورا بالمحكمة التاريخية اللي موجودة جنبه على طول، طبعا هي تاريخية طبعا أثرية طبعا. شكلها رائع، مم. وهي برضو تعتبر رمز من رموز مدينة بورفؤاد. معالم. مم. ثم الفيلا للهيئة مم. ذات الطابع الأوروبي. وبعد كده بندخل بقى على برضو فيلا السادات، هي من فيلا للهيئة، ولكن طبعا عشان هي فيلا السادات فليها برضو شكل مختلف، لازم الناس بتحب تروح تتصور هناك عندها يعني. مم. وحديثا بقى في جبال الملح، اللي مم. هو زي بيطلقوا عليها يعني تلج. جبال التلج، يعني مم. ان هي بيبقى لها شكل وكأن ان هم في اوروبا بيتصوروا على جبال جليدية يعني، وبتبقى ليها شكل متميز، مم. وبيقولوا بقى ان هي بتخرج الطاقة السلبية، وبيعمل يعني أنا بيبقى شايفة إن في الفترة جاذبة الأخيرة أصبح الاهتمام بهذه المعالم، ومنها جبال التلج أو الملح، ابتديتوا تهتموا بيها وابتديتوا يعني تشتغلوا عليها. مم. ده حقيقة طبعا، وبالتعاون مع شركة النصر اللي هي المسؤولة مم. عن المكان، ان احنا فعلا بدأ يبقى فيه تغيير وتطوير هناك. وخلال الفترة القادمة حتى كان لسه السيد أنا رئيس شايفة مجلس حضرتك الإدارة مجتمع كان معاهم. بالظبط كان مم. موجود، كان مشرفني بالزيارة في مم. المجلس المدينة يعني. مم. وكان في بينا يعني تنسيق على مستوى بإذن الله كبير، إن هيكون في تجهيزات وتعديل
عشان خاطر يعني نرتقي بالمستوى هناك، لان خلاص بقى مكان عالمي. عالمي وسياحي. وعلى فكرة هو مش بيجي فيه سياحة داخلية فقط، ولكن كمان هو جاذب للسياحة طبعا. الخارجية، بيجي ناس من الأجانب بييجوا يحبوا يروحوا يزوروا جبل الملح ويتفرجوا عليه ويتصوروا هناك بورسعيد يعني. في قارة أفريقيا وبورفؤاد في قارة آسيا اه احنا في يعني. قارة آسيا اه بصراحة. طيب خلينا برضو نتكلم. انا شايفه من خلال الصور في وشاهد طبعا اللواء محب حبشي محافظ بورسعيد بيشهد اصطفاف سيارات ومعدات الأحياء وخصوصا في مدينة بورفؤاد. ده كان فعلا كان الأسبوع الماضي، كان سيادة اللواء أركان حرب محب حبشي محافظ بورسعيد، كان سيادته كان أصدر توجيهات من فترة يعني بأن احنا نستعد بجميع العربات التدخل السريع استعدادا لموسم الأمطار، وتجهيز المصافي وبلوعات هنا. المطر، ان احنا نبقى جاهزين لاستقبال موسم الامطار عشان ما يبقاش فيه اي حدوث اي مشاكل او كوارث. واحنا الحمد لله قعدنا الفتره اللي فاتت كنا بنجهز، وسيادته كان اصدر بقى توجيه او تعليمات ان احنا نصطفف جميع الاحياء ومدينه بورفؤاد زي ما حضرتك شايفه دايما كده. ده الاصطفاف المكان وفيه العربيات بتاعه نسح المياه الامطار. وسيادته جه شرفنا شاف الصفاف يعني، والحمد لله المعدات كانت جاهزة بكفاءة الحمد لله 100% بمدينة بورفؤاد ان هي تستقبل موسم الامطار يعني. هنا الصورة دي على شاطئ هنا طبعا للاستقبال فصل الشتاء. اه ده تطهير وهنا البلاعات. تطهير الصفايات الخاصة بالأمطار. وهنا طبعا رفع ده كان دعم القمامة منظومة ومنظومة النظافة. احنا النظافة لسه لحد وتحسين امبارح كنا مدعمين حاويات القمامة. القمامة الجديدة عشان تستوعب طبعا الأعداد الكبيرة، وإن شاء الله يعني يعني بنتمنى ان باذن الله الناس كلها يعني تضع القمامه داخل الصناديق، يعني ما يبقاش فيه بقى الشكل ان يبقى فيه حاجه على الارض جنب الصندوق باذن الله. في الصورة اللي قبلها مع سيادة المحافظ ده كان بيشهد تطوير شاطئ بورفؤاد. اه من دي الشواطئ برضو البكر زي ما بيقولوا المميزة يعني. بالظبط. هو كان البحر. يعني سياده المحافظ كان اصدر توجيه يعني في بداية شهر أكتوبر إن إحنا شاطئ بورفؤاد لازم يبقى ليه شكل مختلف. وكنا كمان أيوة دي بنستقبل الصورة دي وكنا بنستقبل كمان كنا يعني إحنا منظرين إن إحنا بنستقبل بطولة العالم للخماسي الحديث اللي عقدت في مدينة كانت في بورفؤاد شهر في 10. شهر 10. دي كانت من البطولات الكبيرة. ده كان بطولة في كانت العالم بطولة الخماسي عالم. الحديث. بالظبط كانت بطولة عالم، وكان في أكتر من 35 دولة موجودين في مدينة بورفؤاد، أكتر من حوالي 350 لاعب، وغير أسرهم اللي كانوا جايين معاهم يعني كان يتعدى تقريبا أكتر من 1500 أجنبي كان ده موجود على شط مدينة اه بورفؤاد. اه دي معانا اهي. بالظبط دي في كل بعض أعلام الدول على شط دي أعلام الدول اللي كانت مشاركة. ما شاء الله. وطبعا كان المنظر الحقيقة كان مبهر، لأن الأجانب حتى كمان اللي الله. كانوا موجودين حاجة ومشاركين جميلة. كانوا معجبين جدا بالمكان وبالمنظر وبالتنظيم. دي كلها آه، على شط بورفؤاد. كلها على شط بورفؤاد. ده شط بورفؤاد اللي الله. قدامنا حضرتك. يعني هو وعملت طبعا عملت له بقى تطوير قبل البطولة بطولة تطوير قبل البطولة، ورفعنا العالم. كفاءته بصورة يعني ممتازة لا هي الحقيقة. بصراحة مبهرة يعني كان كم دولة مشاركة؟ كان حوالي 35 أو 36 دولة 35 مشاركين. دولة مشاركين. ما بين بقى دول أوروبية ودول دول أوروبية أوروبية ودول وعربية عربية وأفريقية. وأفريقية وكله. كلهم موجودين على أرض مدينة مدينة بورفؤاد. بورفؤاد. اه وكان فيها جزء من ذوي الهمم، جزء من البطولة كان في أول يوم، وباقي الأيام كانت ألعاب كثيرة ما بين الجري والنشان يعني متنوعة. ما هي الخماسي الحديث هي بتبقى الخماسي كده. المفروض عن عبارة عن 5 لعبات، ولكن اللي أقيم حبيبي منها في البطولة الطفل هنا ده. كانوا 3 لعبات فقط يعني تعلم احنا منها. طبعا كنا مشاركين ولا منظمين؟ اكيد لا كنا مشاركين. مشاركين والفرق المصرية الحقيقة برضو اللعيبة المصريين في منهم كتير حصل على ميداليات ذهبية ما شاء الحمد الله. لله، وفضية وبرونزية، وفي عدد كبير الحقيقة حصل على ميداليات ذهبية وشرفونا الحقيقة في المسابقة يعني. الله. حاجة جميلة وتعتبر من أكبر البطولات اللي تم تنظيمها في مدينة بورفؤاد. هي أكبر بطولة على الإطلاق. بورفؤاد قبل كده ما استقبلتش أي بطولة أي عالم، بطولة دي أول بطولة عالم تستقبلها مدينة بورفؤاد.
وده اكيد كان حمل وعبء على حضرتك وكل طبعا كان عبء العاملين عليا طبعا. وعلى كل زمايلي في مجلس المدينة. بس هو الحمد لله برضو كان الحقيقة كان يعني سيادة المحافظ كان موجه دعم كبير لينا في ان احنا نطلع بالمنظر ده، والحمد لله ربنا اكرمنا وقدرنا ان احنا نوصل للصورة الجميلة اللي شرفت مدينة بور فؤاد وشرفت محافظة بورسعيد بالكامل الحقيقة. تنظيم البطولات طبعا بياخد وقت ومجهود واستعدادات مكثفة، يعني لأنك أنت بتنظم بطولة العالم من أكبر البطولات تعتبر يعني، وفيها أعداد كبيرة. ده طبعا في ده الاستقبال الاستقبال اللي كان حضور السيد وزير الشباب والرياضة المؤتمر الصحفي اللي كان قبلها. ليلة قبل التنفيذ اه بحضور السيد وزير الشباب والرياضة وطبعا سيادة المحافظ والدكتور إسماعيل عبد الغفار رئيس الأكاديمية، اللي ده الحقيقة برضه برضو عندكم بذلوا مجهود في كبير في بور فؤاد. التنظيم في بور فؤاد. في بور الأكاديمية البحرية فؤاد والأكاديمية العربية الأكاديمية للعلوم العربية. والتكنولوجيا موجودة في مقرها في بور فؤاد برضو، يعني جنب جامعة، يعني عندنا جامعة أيوه. بورسعيد وعندنا الأكاديمية العربية برضو مقرها في بور فؤاد. والحقيقة بذلوا مجهود كبير الأكاديمية البحرية برضو في الإعداد والتجهيز والتنظيم مشاركة معاكم للبطولة. يعني، طبعا كمشاركة كانوا معاكم. عندهم عبء كبير التنظيم الفني والإداري من الداخل، لأن كان في جزء من البطولة بيتلعب داخل الأكاديمية، والجزء التنظيم الخارجي كمان الفرش والتجهيز برضو كان على عاتق الأكاديمية الحقيقة. ما شاء الله، يا حاجة بصراحة مبهرة وحاجة رائعة. أكيد جامعة بورسعيد شاركت معاكم في التنظيم لا، ولا ما الأكاديمية شاركوش؟ العربية فقط. هي فقط بس اللي شاركت. وقعدت قد إيه، مدة قد إيه البطولة؟ البطولة قعدت أسبوع. أسبوع. ومنتظر ان شاء الله خلال الفتره القادمه باذن الله برضو ان يكون في بطولات عالم جايه في بور فؤاد. هو الحقيقه لما المنظر كان كده نجح ده يعني بالشكل الجميل ده. نعتقد ان هو يعني نجح، لان يعني منظرين ان شاء الله في بطولات عالم يكون اخرى ان شاء الله جايه في تنظموها إن مدينه شاء بور الله. فؤاد ان شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. طيب خلينا برضو نتكلم عن ترشح مدينة بور فؤاد للحصول على الأيزو. فأكيد طبعا انتوا بتستعدوا واخدين خطوات. بنستعد فعلا بقالنا اكتر من شهر او يعني شهر ونص تقريبا، ان احنا بنستعد للحصول على الايزو، شهاده اداره شهاده الجوده في الاداره اللي هي 9001. لان هو الايزو طبعا بيبقى فيه كذا يعني نوع من الايزو، بيبقى فيه حاجات خاصه بالبيئه، حاجات خاصه بالسلامه والصحه المهنيه. احنا داخلين في 9001 اللي هي الخاصه بالاداره، نظم الاداره فقط، وبنستعد ليها الحمد لله بشكل كبير، وقطعنا فيها شوط كبير قوي، وان شاء الله ربنا يقدرنا الفتره الجايه ونحصل عليها باذن الله. تبقى حاجه ترفع طبعا من شأن مجلس المدينه، وباذن الله ربنا يقدرنا وناخدها قريب. محتاجة شروط أو معايير معينة؟ طبعا ليها كلها معايير، ده الجوده طبعا كلها معايير، ليها نظام في تداول المكاتبات واسلوب تداول الاوراق وكمان التعامل ما بين الادارات وبعضها، واسلوب استقبال كل ده بيعتمد على العنصر التكنولوجيا والتحول الرقمي. طبعا بيعتمد في جزء كبير جدا على عنصر التحول الرقمي، وفي جزء طبعا بيبقى موجود اللي هو الجزء اللي لسه مازال ورقي. كل ده لازم يبقى يعني بيبقى منظم بشكل معين ومكود بشكل معين، وليه دايرة عمل وحلقة عمل يعني ليها اسلوب معين، يعني عشان نقدر ان احنا نحصل على الشهادة يعني. فبيجي طبعا اللجنة بتراجع الكلام ده وبتشوف شغالين بيه بشكل يتطابق مع إدارة الجودة ولا لا، عشان بإذن الله نحصل عليها قريب إن شاء الله. أي فعاليات داخل مدينة بور فؤاد طبعا بتبقوا حريصين كل الحرص على ان انتوا تعملوا استعداداتكم ليها. طبعا لو في مثلا فعاليات في جامعة بورسعيد بتستعدوا برضو، لان دي معلم رئيسي في مدينة بور فؤاد. من ضمن برضو اللي بتشتهر بيها برضو مدينة بور فؤاد حصاد الأرز، وده اللي شهده السيد اللواء محب حبشي في سهل في الطينة. سهل الطينة كان سيادته فعلا شرفنا هناك وألقى كلمة هو وقال ان هو مبسوط ان شاف الأرض بتتحول إلى أرض طبعا زراعية خصبة. وطبعا ده يعني انتوا بتبقوا موجودين، لكن مديريه الزراعه ووزاره الزراعه هي المسؤوله طبعا هي عن مسؤولة، واحنا ده. طبعا بنتواجد، لان اي حد بيسعد لما يشوف منظر زي كده، الارض طبعا تبقى فيها بتطلع خير وبتطلع طبعا انتاج. دي حاجة طبعا بتسعدنا جدا. انا كنت هناك في مرور في سهل الطينة في اليوم ده، ويعني لقيت ان هم بيحصدوا، فاصريت ان انا لازم اروح واقف معاهم
واشوف المنظر واطمن عليهم يعني. والحقيقه كانت يعني حاجه جميله ان يبقى ارضنا بتطلع خير. يا رب دايما تفضل كده تطلع خير دايما يا رب. باذن الله. طيب خلينا نتوقف مع كلمة اللواء محب حبشي ونرجع لحضراتكم. انا والدكتور هاني وشفنا جامعه الرز، وفرحنا بيكوا ان انتوا حولتوا ارضنا دي من ارض الصحراء والدم الى ارض خضراء. وزي ما قال سياده النائب عبد الحميد، الارض دي غاليه قوي، مفيش شبر فيها ما تسقاش بدم كل المصريين. ونعد بقى 48 56 67 73 حرب الاستنزاف، مقاومة الإرهاب، احنا شلنا فيها كتير. فالأرض دي غالية علينا قوي، والشكل الطبيعي إن اللي أغلى من يقيم على هذه الأرض هو اللي أغلى. نرجع مع حضراتكم مرة أخرى من خلال برنامج في قلب الحدث. وزي ما قلنا وبنتكلم عن مدينة بور فؤاد، أصبح العالم كله والأنظار كلها بتتجه ليها نظرا لوجود معالم سياحية موجودة في مدينة بور فؤاد، الأماكن الخلابة. ويعني دلوقتي شكلها هتتحول كده تبقى من مدينة لمحافظة نظرا لوجود الجمال كله في مدينة بور فؤاد. نرجع نتكلم مع حضرتك. طبعا دكتور إسلام بهنساوي مشرفنا النهارده رئيس مدينة بور فؤاد. عايزين نتكلم عن الطيور، طيور المهاجرة والفلامينجو. ودايما بنشوف صور كده مبهرة وطبيعية على مواقع التواصل الاجتماعي بيتم التقاطها من مدينة بور فؤاد. هو فعلا في مدينه بور فؤاد من الحاجات الجميله الحقيقه الطيور الفلامينجو اللي بتيجي بتبقى موجوده في بحيره الملاحه في بور فؤاد. بيبقى ليها شكل الحقيقه مميز جدا، والناس بتيجي في الفتره دي مخصوص تتصور هناك. بيبقى منظر الحقيقه بديع جدا يعني. وفي طيور المهاجره بقى يعني كمان في عندنا على الجانب الاخر من بور فؤاد. احنا في بور فؤاد عندنا في شرق بور فؤاد كمان اللي هي منطقه سهل الطينه. شرق وجنوب مش كده؟ شرق وجنوب بور فؤاد ولا؟ لا، في لينا شرق بنعدي الميه تاني. في عندنا شرق بور يعني فؤاد. بعد ما احنا بور بنوصل فؤاد بور احنا فؤاد شرق بنعدي بورسعيد شرق التفريعة بالظبط. زي ما بيقولوا بنعدي عليها. شرق تاني عشان خاطر نروح سهل الطينه يعني. سهل الطينة دي برضو بيبقى فيه هناك في برضو بيبقى فيه طيور هناك المهاجرة. بيبقى السمان اللي بيبقى موجود هناك بيجي في منطقة سهل الطينة. كان موجود الفترة الطير، اللي بيسموه فاتت دي الطير الطير تقريباً. والحاجات دي. وفي منها بقى اللي هي زي السمان الله. وفي ده بقى ده الفلامينجو اللي الله موجود. جميل. بيبقى شكله طبعا ممتع جدا دي تم الحقيقة. التقاط الصورة من حد، لأنه قاعد يقول أنا رحت وقعدت واستنيت لحد ما لقطت الصورة دي بالمنظر الجميل ده. في عندنا فعلا كذا حد كمان في بور فؤاد. في محميات يعني كمان تقريبا في بور فؤاد. في الشوم الجميل ولا شتوم الجميل دي في بورسعيد. في بورسعيد مش في بور فؤاد. بس المنظر ولكن رائع المنظر يعني. طبعا رائع جدا. في عندنا مصورين يعني مبدعين بروفيشنال بصراحة. مبدعين جدا. بياخدوا مجموعة صور لبور فؤاد بصراحة كمان مبهرة. بتظهر الجمال بور فؤاد يعني بتظهر الجمال الحقيقي لمدينة بور فؤاد فعلا يعني. كمان عندنا شرق التفريع فيها تطوير، حاسه ان فيها تطوير واصبح فيها محلات وفيها فنادق وبقى فيها حاجات جميله يعني. هو شرق التفريع يعني ان شاء الله الفترة الجاية يعني منتظر ان هي يكون فيها، لكن منطقة شرق يعني ولا قبل شرق التفريع اللي هي حضرتك قصدك فيها- على التفريع، طريق التفريع التفريع، هو طريق ده. التفريع. انا برضو قلت في هناك طبعا هناك في الأكاديمية العربية للعلوم والتكنولوجيا موجودة على طريق التفريع. في عندنا فندق هيلنان برضو بدون اسماء. فتح من غير اسماء. اوكي موجود عشان فتح العالم. هناك. اوكي من ضمن برضو الفنادق، مجموعة من الفنادق هناك يعني في كسياحة فتح. يعني طبعا. برضو ده بيأثر على شكل السياحة في بور فؤاد. في عندنا في شرق بور فؤاد بقى اللي هو منطقة مدينة سلام اللي هي مدينة بورسعيد الجديدة. دي برضو تبع في جامعة كمان، لمدينة جامعة بور فؤاد. في جامعتين الأهلية هناك. في والجامعة الجامعة بورسعيد الأهلية وجامعة وفي الجامعة التكنولوجية موجودين برضو آه. على يعني في محافظة بورسعيد على أرض مدينة بور فؤاد. خلينا ده طبعا من العلامات في مدينة بور فؤاد، صح كده؟
الجامع؟ ده لا ده بورسعيد، ده احنا بورسعيد. دخلنا ده كده، لا بورسعيد. اه طيب خلينا نتكلم عن المنظومة الصحية داخل مدينة بور فؤاد. مدينة بورفؤاد احنا طبعا بورسعيد فيها بالكامل نقاط، هي طبعا يعني. تبع للمنظومة الصحية، لكن اه بنتكلم برضه. مستشفيات، انا ما اعرفش برضو في اسماء عادي نقول ولا لا المستشفيات عادي، اه في اه. مستشفى الحياة والوحدات تبع لمنظومة التأمين الصحية. الصحي الشامل. مم. مستشفى اتطورت بشكل بصراحة كبير، يعني بقى ليها مم. شكل مميز قوي قوي الحقيقة بعد ما مم. انضمت للتأمين الصحي الشامل. اه. وفي عندنا في مستشفى تانية برضو اللي هي مستشفى أفامينا، برضو بتخدم عدد كبير. وكان لسه قريب اتعمل فيها وحدة غسيل كلوي، وكان سيادة المحافظ كان افتتحها من فترة قريبة. مم. وفي مستشفى الطوارئ الخاصة بهيئة قناة السويس مم. برضو. يعني في حقيقة 3 مستشفيات مغطين اه. مدينة بورفؤاد بشكل كبير يعني. مم. الأندية برضو، في أندية كبيرة يعني موجودة اه في عدد من الأندية تقع على وبقى قناة ليهم السويس. صراحة شكل وموقع رائعين فريد يعني. مبهرين، طبعا اه. مجموعة واليخوت النوادي. عندكم تقريبا حاجة خاصة باليخوت. في نادي نادي اليخوت. اليخت موجود برضو في بورفؤاد. اه. وكلهم او طبعا حاجة تمت بيطلوا. افتتاحها قريب، حاجة لليخوت يعني بتستقبل اليخوت اه برضو. ده مش في ناحية بورفؤاد لسه. اه. لكن في بورفؤاد نادي اليخت موجود فعلا، وفي مجموعة من النوادي الأخرى كلهم بيطلوا على قناة السويس، وفي جزء آخر من النوادي بيطل على على البحر. مواقع النوادي الحقيقة كلها متميزة جدا، لأن نادي بيطل على البحر وجزء من القناة أو بيطل على القناة. فبيبقى السفن طبعا رايحة جاية قدام يعني الناس وهم الناس اللي قاعدين في قاعدة في النوادي. الأندية منظر طبعا المتعددة، اه. رائع يعني. ده مم. جزء من البطولة. البطولة، اه. لا البطولة دي حاجة بصراحة كانت مبهرة ورائعة. انتوا كمان عندكم الترسانة، ترسانة موجودة في طبعا بور الترسانة فؤاد، موجودة في ومن بورفؤاد. أكبر القلاع برضو للسفن. طبعا مم. طبعا طبعا. فحاجة برضو جميلة تابعة لهيئة قناة ومبهرة. السويس، وتعتبر قلعة طبعا كبيرة جدا وموجودة على أرض بورفؤاد يعني. مم. اللي بنفكر فيه في الفترة القادمة، أكيد هناك مخططات بقى لمدينة بور فؤاد إن شاء الله، من والله احنا ان شاء المخططات الله الفترة الجاية المستقبلية. يعني يعني بنهتم طبعا زي ما كنا اشرنا من شوية، الموضوع النظافة ده حاطينه أولوية أولى. في حاليا الفترة دي بتتطور حديقة المنتزه التاريخية في بور فؤاد. هي دي حديقة تاريخية ومتنفس لأهل بور فؤاد. برضو ليها قيمة عند أهل بور فؤاد يعني كبيرة. وهي حاليا فعلا بتتطور. يعني كان بتوجيه من كان سيادة المحافظ، ويعني بدعم كبير من سيادة الفريق أسامة ربيع رئيس هيئة قناة السويس، والدكتور كمال النحاس رئيس أشغال الهيئة. الحقيقة يعني هم بيقوموا بدور كبير قوي في تطوير حديقة المنتزه. ويعني ان شاء الله منتظر ان هي تخلص في خلال فترة مناسبة بإذن الله، ان هي تبدأ تستقبل ويتم افتتاحها بقى طبعا للأهالي، طبعا هيتم هم افتتاحها. تكون وهي متنزه فيها يعني. مجموعة من الأشجار الأثرية مم. موجودة هناك. الله. يعني ان شاء الله يبقى ليها شكل مميز بإذن الله جدا يعني. إن شاء الله بنتمنى لكم بإذن الله. التوفيق. أشكرك. ومدينة جميلة من المدن الساحرة، اللي أنا مش بقدر أقول عليها مدينة لأنها شكلها كده تبقى محافظة عالمية يعني بصراحة، هي مدينة بور فؤاد بكل فعلا ما جميلة. فيها يعني، لأنها بالفعل موقعها متميز، المعالم اللي فيها، الشكل، كل حاجة فيها مبهرة يعني، وليها طابع كده فرنسي جميل ورائع. وبنشكر طبعا حضرتك على الاهتمام بيها بشكل كبير، وان يتم تنظيم بطولات بالشكل الحضاري اللي احنا شايفينه، دي حاجة جميلة جدا على شواطئ بور فؤاد يعني. الحمد لله. أشكرك، أشكرك. شرفتنا ونورتنا النهارده. بشكر شكرا. دكتور اسلام بهنساوي رئيس مدينه بور فؤاد اللي شرفنا النهارده واتكلمنا عن التغير الكبير لمدينه بور فؤاد بكل حاجه موجوده فيها، وبكل الاهتمام اللي موجود فيها، بكل المعالم اللي موجوده فيها. بشكرك جدا، شرفتنا ونورتنا، ودايما شكرا. نلقاك على كل خير. شكرا اشكرك جدا. اشكرك. شكرا. بعد الفاصل بنتابع مع حضراتكم بقى السياحه في بورسعيد.